السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو حول chapitre 1 loi de gravitation universelle tronc commun sciences français partie 2. مشنا في البارتي 1 يعني l'écriture scientifique, l'ordre de grandeur. دابا غادي نشوفو في la partie 2 يعني القانون تجاذب الكوني، نص القانون وبعض العلاقات مهمة جدا في الدرس. هل كتب لنا هاد قوى التجاذب بين الكواكب مثلا الشمس، الأرض، القمر إلى غير ذلك. إذا قانون التجاذب ou bien loi de gravitation universelle. gravitation هو التجاذب، universel هو كوني، l'univers universel. Deux corps A et B de masse respective MA et MB, séparés d'une distance D, exercent l'un sur l'autre des forces d'attraction gravitationnelle. Donc إلا خدينا مثلا واحد جسم A وواحد جسم B، عندهم دو ماس كتل ديالهم respective MA et MB séparés d'une distance D، يعني كتفصل بيناتهم واحد المسافة D. هاد المسافة دي ماشي من طرف ديال الجسم أو الجسم B، وإنما من لو سونتر دو كور A لو سونتر دو كور B، من المركز ديال كل جسم. O هو لو سونتر دو A و O بريم هو لو سونتر دو B، دونك تفصل بيناتهم واحد لا ديستانس D. exerce l'un sur l'autre des forces d'attraction universelle، يعني أن كل جسم كيطبق واحد قوة الجذب ولا التجاذب على الجسم آخر. A كيطبق قوة على B و B كيطبق قوة على A. داكور. دابا غادي نحاولو نشوفو la force exercée d'abord par le corps A sur le corps B، القوة المطبقة من طرف A على الجسم B. التعبير ديالها عندها واحد التعبير رياضي كنديرو F A sur B فيكتور، يعني متجهات القوة F A sur B toujours F A sur B، يعني بهذا النطق هذا A sur B يعني la force exercée par le corps A sur le corps B. هاد لا نوتاسيون مثلا كان عندي العكس F B sur A كنقلبو للكتابة. دونك la force exercée par le corps A على الجسم B، يعني في لي كاركتيرستيك ديال هاد القوة هادي ولا المميزات غادي نتعرفو فيهم بطبيعة الحال بوين داكسيون، لين داكسيون، لو سونس et la valeur ou bien l'intensité. La force exercée par le corps A sur le corps B FA sur B كاين 4 كاركتيرستيك، 4 ديال المميزات. بطبيعة الحال هنا غنحاولو نمثلوها ولكن ضروري المميزات. دونك لوريجين ديالها FA sur B غيكون هو المركز لو سونتر دو كور B، ولما نحاول بطبيعة الحال دو B vers A. هنا اون جينيرال باش نحاولو نضبطو هاد لو سونس هذا ديال لا فورس هو يعني اورينتي لو سونس دو لا فورس دو غرافيتي اورينتي فيغ لو كور كي اكزيرس لا فورس. بالنسبة لا فورس اكزيرسي بار لو كور بي سور لو كور ا، دابا العكس، القوة التي يطبقها الجسم بي على الجسم ا. بطبيعة الحال غادي يكون العكس ديالها، لو سونتر ديالها البوان داكسيون هو لو سونتر او، لا ديريكسيون هو هاد لا دغوات كي باس با او بريم، اي لو سونس فيغ لو كور كي اكزيرس لا فورس. شنو هو الجسم اللي كيطبق ليا القوة؟ هو اف هو بي، نحو بي اف بي سور ا. حيث ان هذه دو فورس هادو كتلاحظوا ان عندهم لا ميم ديريكسيون، نفس الاتجاه، دو سونس اوبوزي منحيين متعاكسان، الى ميم انتنسيتي نفس الشدة. اف ا على بي فيكتور كتساوي ناقص اف بي على ا فيكتور، ولكن في الموديل او المنظم
فإن القوة F A على B تساوي F B على A، يعني même intensité. Les caractéristiques de la force d'interaction gravitationnelle sont les suivantes. هذو هما المميزات. ديريكسيون نورمالمون كنبداو بلوريجين ولا البوان داكسيون بطبيعة الحال هي المركز ديال داك الجسم كنطبقوا عليه القوة. مثلا القوة المطبقة من A على B، إذا لوريجين هو A والعكس هي B. لا ديريكسيون هي لا droite joignant les centres de A et B. اتجاه هو المستقيم الذي يربط بين المركزين ديال A و B. sens orienté vers le corps qui exerce la force. المنحى بصفة عامة ديال هذه القوة ديال التجاذب تكون موجه نحو الجسم الذي يطبق القوة. إلى فالور أو بيان لانتونسيتي، شدة ديال القوة ولا القيمة، كنعبروا عليها بهذا القانون ديال التجاذب اف ا سور بي. هنا كنحيدو في الشدة كنحيدو هاد المتجهة بيان الفيكتور اف ا سور بي égal le produit de G fois la masse de A fois la masse de B sur la distance au carré. الجداء ديال واحد الثابتة G تسمى بلا كونستانت دو غرافيتي ولا دو غرافيتاسيون، شدة ثابتة التجاذب. ام ا هي الكتلة ديال الجسم A، ام بي هي الكتلة ديال الجسم B، و دي او كاري دي مربع هي لا ديستانس كي سيبار لو سونتر دي دو كور، يعني المسافة الفاصلة بين مركزي الجسمين A و B. هذه اون جينيرال تعريف عام ديال شدة قوة، كمثال هنا لا فورس اكزيرسي بار A سور B. ام هي لا ماس او بيان لي ماس اون كيلوغرام، هادو لي زينيتي الوحدات سيستيم انترناسيونال. دي هي لا ديستانس اون متر، المسافة بين متر. اي جي هي واحدة كونستانت دو غرافيتاسيون، يعني واحد القيمة ثابتة جي تيغال 6,67 10 à la puissance moins 11. الوحدة ديالها هي نيوتن كيلوغرام موان 2 متر او كاري. نشوفو هنا واحد ديكزومبل ديال هاد لا فورس دو غرافيتاسيون. هنايا عندي لا تير الارض مع لا لون القمر، عندي لا ماس دو لا تير وعندي لا ماس دو لا لون وبيناتهم واحد لا ديستانس. exemple déterminer la force d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur la Lune، يعني قوة التجاذب المطبقة من طرف الأرض على القمر. عطاني لي دوني المعطيات. ماس دو لا تير كتلة الأرض ام تي تيغال 5,98 كيلوغرام، لا ماس دو لا لين ام لين تيغال 7,35 كيلوغرام، et la distance qui les sépare les centres des deux est 3,8318 متر. إذا عندي تقريبا جميع المعطيات، وكتكون عندي ديك الجي ديك ثابتة لا كونستانت دو غرافيتاسيون، كتكون دائما في أي تمرين ما كتغيرش، اللي هي 6,610 موان 11. Alors la force d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur la Lune، بما أن الأرض هي اللي كتطبق هذيك القوة، إذا إيميدياتمون غيكون المنحى ديالها نحو الأرض، والأصل ديالها هو المركز ديال القمر. إذا اف تي سور لين إتيغال جي، هذا لا فورس ديال النوطاسيون كنديرو دائما الجسم اللي كيطبق على الجسم اللي كنطبقو عليه القوة. اف لا فورس تير سور لون كتساوي جي ملتيبليي فوا لا ماس دو لا تير multiplié fois la masse de lune sur la distance au carré. جداء ديال جي فوا الكتلة ديال الأرض فوا الكتلة ديال القمر على المسافة دي أس 2. هذا هو التعبير ديال القوة التجاذب في هذه الحالة. مبقى لينا إلا نديرو تطبيق العددي بيان لابليكاسيون نيميريك، كنعوضو نجيب القيمة ديالها لا ماس دو لا تير لا ماس دو لا لون اي لا ديستانس او كاري. نحاول نحسب هذه باستعمال الآلة الحاسبة، وغادي نلقى القيمة 1,999 10 à la puissance 20 نيوتن، واحد القوة اللي هي كبيرة جدا، عندها لوردر دو كوندور دو 10 à la puissance 20، عدد كبير. ومنساش الوحدة اللي هي نيوتن. هنا عطاني واحد لا ديستونس اللي هي كبيرة هنا بالمتر، دونك غتبقى بالمتر. كون عطاني مثلا المسافة بالكيلومتر غادي نحاول نحددها بالمتر، نحولها للكيلومتر للمتر. Alors دابا غنحاولو نشوفو لا فورس d'attraction gravitationnelle Ft sur S exercée par la Terre de masse mt sur un corps solide de masse m situé à la surface.
مثلا بغينا نشوفوا التعبير ديال هاد قوة التجاذب ديال واحد طبق على الأرض على واحد الجسم اس على سطح الأرض على سيرفاس دو لا تير. غادي نديرو التعبير ديالنا العام، العلاقة ديالنا ديال التجاذب اف دو لا تير سور اس. هنا اس كنقصدو بها هنا سوليد الجسم، تي هي لا تير و لا فورس راه باينة. غنديرو اف تي سور اس استيغال جي. بطبيعة الحال هنا غادي نحاول نتوصل واحد العلاقة بين لا فورس دو غرافيتاسيون ديال تجاذب الأرض على الأجسام وعلاقتها كذلك بالوزن أو بلو بوا. لكن لاحظوا أن الجسم في سطح الأرض، إذا المسافة اللي كتربطو على مركز الأرض هو الشعاع لو غايون دو لا تير، يعني ماشيش كيتواجد على واحد العلو معين. دونك هنا على سطح الأرض مباشرة، يعني المسافة بينه وبين مركز الأرض هو الشعاع ديال الأرض. إذا أنا باش ندير ليا التعبير ديال هاد القوة هادي اف تير سور اس كتساوي لينا جي فوا لا ماس دو لا تير فوا لا ماس ديال داك الجسم الصلب على لو غايون او كاري. لو غايون دو لا تير اللي هو الشعاع، لأن المسافات دي هنا كتمثل ليا الشعاع. لأن غنشوفو من بعد في الحالة الثانية فاش يكون واحد الجسم في واحد الارتفاع معين مثلا، إذا هاد القوة غتكون موجهة نحو مركز الأرض ونحو الأرض. دونك اف تي سور اس لا فورس دو لا تير اكزيرسي سور لو سوليد هي جي لا كونستانت دو غرافيتاسيون multiplié fois la masse de la terre multiplié fois la masse du solide sur la distance au carré. هو التعريف العام. مي هنا لا ديستونس ديالنا كتمثل ليا هو لو غايون دو لا تير ولا الشعاع ديال الأرض. إذا جي égale à mt fois la masse du solide sur le rayon bien RT ou bien RO au carré. إذا هذا هو التعبير l'expression de la force exercée par la Terre sur un corps solide situé à la surface ou bien à sa surface، يوجد على سطح الأرض. دابا غادي نشوفو لا فورس d'attraction gravitation exercée par la Terre sur de la masse mt sur un corps solide de masse m situé à une hauteur h de la surface. واحد الجسم كيتواجد على واحد الارتفاع معين من سطح الأرض. إذا هنا غيكون عندي نفس التعبير اللي غيتغير هو ديك لا ديستونس دي المسافة دي. هنا المسافة دي اش غادي تكون؟ هي المسافة بين مركز الجسم ومركز الأرض، لو سونتر دو كور لو سونتر دو لا تير. هاد لا ديستونس دي غيكون فيها لو غايون دو لا تير الشعاع ديال الأرض اللي هو من مركز الأرض حتى السطح زائد داك الارتفاع اش من سطح الأرض حتى لمركز الجسم. إذا هنا غتكون عندي دي هي ار لو غايون دو لا تير زائد لاتيتود اش. بطبيعة الحال غيتغير لينا حتى التعبير ديال هاد القوة هادي أو لا فورس اكزيرسي بار لا تير sur un corps solide de masse m situé à une altitude ou bien à une hauteur h. Ft sur S est égal à G fois la masse de la Terre fois la masse du solide sur D au carré. غادي نعوض دي R زائد H غيولي عندي تيكال HG fois la masse de la Terre fois la masse du solide sur R تير بلس اش، يعني اونتر بارونتيز بين قوسين المقام غتكون عندك لا ديستونس دي هي المجموع ديالهم ار زائد اش. نعم، وما ننساش او كاري توجور لان عندي لا ديستونس او كاري. دونك المربع راه مهمه جدا اونتر بارونتيز ار بلس اش او كاري. هنا في ديفينيسيون كاع في التعريف ديال قانون التجاذب دائما كتناسب عكسيا بطبيعة الحال مع مربع المسافة الفاصلة بين مركزي الجسم. دابا غادي نشوفو لو بوين ان انتونسيتي دو بوزونتور، الوزن وشدة الثقالة، العلاقة بين الوزن وشدة الثقالة، وحتى غادي نربطوها
مع جي لا غرافيتاسيون بيان لا كونستانت دو غرافيتاسيون. كل الناس يعرف أن القصة تاع نيوتن، أن نيوتن هو أول واحد اكتشف الجاذبية، علاقته بالتفاحة إلى غير ذلك. لو poids est une force exercée par la Terre sur tout corps possédant une masse. أي جسم عنده واحد الكتلة معينة فهو كيخضع لواحد القوة مطبقة من الأرض، من طرف الأرض، تسمى الوزن. لو بوان دابليكاسيون اي جي، نقطة التأثير ديال هاد القوة بي الوزن هي جي، لو سونتر دو غرافيتي، مركز الثقل. لا ديريكسيون ديالها، الاتجاه ديالها لو فيرتيكال ديال، يعني الاتجاه الرأسي، يعني المار من جي. لو سونس اورينتي دو هو فيغ لو با، دو هو فيغ لو با يعني دائما كتكون موجهة نحو الأسفل. والقيمة ديالها هي لا فالور بي تيكال ام فوا جي. علاقة مهمة جدا. لو بوان تيكال لو برودوي دو لا ماس فوا جي، بحيث جي هي لانتونسيتي دو بوزونتور، شدة الثقالة. دابا غنجيو نربطو هاد الوزن مع هاد لا فورس دو لا تير اكزيرسي على الأجسام، مطبقة على الأجسام. نشوفو الحالة الأولى هي لا فورس اكزيرسي مثلا دو لا تير، اكزيرسي دو لا تير سور واحد الجسم اس على سيرفاس دو لا تير، يعني واحد القوة التجاذب مطبقة من طرف الأرض على واحد الجسم على سطح هذه الأرض، وعلاقته بشدة الوزن. اف تي سير اس لا فورس اكزيرسي بار لا تير سير ان سوليد، واحد الجسم، وهذا الجسم يوجد على سطح الأرض على سيرفاس دو لا تير. إذا غندير لي هنا واحد شوية الحساب أو علاقات رياضية، ولا غادي ننتقل من علاقة لعلاقة. بطبيعة الحال الحسابات اللي هي بسيطة جدا، فقط كتبغي واحد شوية ديال التركيز باش التلميذ ما يتلف في هاد الديمونستراسيون هذا. داكور. إذا حنا كنعرفو أن لو بوا بي هي لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لو سوليد. بي هي القوة المطبقة من طرف الأرض على الجسم. إذا تيبان ليا أن هادي دو فورس راه بحال بحال، سواء كندير لا فورس دو غرافيتاسيون تي سور سوليد ولا لو بوا، راه متساويين. غير هنا في الأول عبرنا عليها بقوة التجاذب مطبقة من طرف الأرض على الجسم، وهنا عبرنا عليها بواحد الاسم اللي هو لو بوا ولا الوزن، لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لو سوليد. إذا هنا في هاد التعبيرين بجوج غيكونوا متساويين، لي دوز اكسبريسيون سون ايكو. الاكسبريسيون الأولى اللي فيها البوا، والاكسبريسيون ديال لا فورس exercée par la terre ou bien exercée par la terre sur le corps. إذا P كتساوي في F TS، le poids كيساوي la force exercée par la terre sur le solide. غنعوض ليا التعبير ديال الوزن ونعوض ليا التعبير ديال F T على S. P هو M فوا G، و F TS هو لو برودوي ديال G فوا la masse de la terre فوا لا ماس ديال داك الجسم على لو غايون او كاري. هنا فاش كندير هاد المتساويتين بجوج، بطبيعة الحال غنحاول نختزل ليا بالكتلة لا ماس ديال داك الجسم، لا ماس دي كور اس على سيرفاس. دونك هاد لي دوز ايغاليتي ولا هاد التعبير لي دوز اكسبريسيون سون ايغو، يعني متساويين. اذا ام فوا جي اللي هي الوزن كتساوي جي فوا لا ماس د لا تير فوا لا ماس دي سوليد على لو رايون او كاري. هنا غنختزل ليا بلا ماس في اليمين وفي اليسار للعلاقة، وغيبقى ليا التعبير ديال جي اللي هي شدة الثقالة ديال لانتونسيتي دو بوزونتور اللي كتساوي ليا بيتي جي هي لانتونسيتي دو بوزونتور، غتساوي ليا غران جي اللي هي لا كونستانت دو غرافيتاسيون فوا ملتيبليي فوا لا ماس دو لا تير سور لو رايون دو لا تير او كاري. داكور. هذه العلاقة الأولى مهمة في هاد الفقرة من جي بيتي جي تيكال غرون جي فوا لا ماس لا تير سور لو رايون لا تير او كاري. علاقة مثلا نسميها علاقة واحد. نقدر من بعد نشوف واحد العلاقة ثانية اللي غنربطها مع واحد الجي ديال واحد الجسم ا اون التيتود اش ولا واحد الارتفاع من سطح الأرض. داكور. إذا هاد العلاقة هادي تقدر تمكننا كذلك من معرفة القيمة العددية ديال الجي. الجي الصغيرة لانتونسيتي دو بوزونتور أو كنسموها جي زيرو هنا لأنها على سطح الأرض على سيرفاس دو لا تير، دا واحد القيمة اللي هي ثابتة
كتسمى لانتونسيتي دو بوزونتور سور لا سيرفاس دو لا تير، تقدر كتساوي تقريبا 9.8 ولا 81 ولا كتساوي لنا 10 نيوتن على الكيلوغرام. داكور. اذا نفس العلاقه راه باينه، دونك تحاول تعاودها مره جوج، دونك غادي تضبط كيفاش توصلنا لهاد العلاقه هادي. دوني مثلا نشوف واحد المثال هنا، عطاني مثلا لا ماس دو لا تير، كيفاش غادي نحسبوا ديك بيتي جي زيرو، عطاني لو غايون دو لا تير وعطاني غرون جي، اذا جي زيرو هي جي غرون جي فلا ماس دو لا تير على لو غايون او كاري. ندير واحد التطبيق عددي، عطاتنا القيمه ديالنا 6.67 ناقص 11 5.98 بطبيعة الحال مضروبة في 10 أس 24 على 6400 كيلومتر، غادي نضربوها في 10 أس 3 نحولوها للمتر أو كاري، غادي واحد القيمة ديال 9.73 نيوتن بار كيلوغرام. قيمة تقريبية كتساوي تقريبا، حنا كنحاولو نديرو 9.8 ولا 9.81 على حسب دوك الأعداد اللي كناخد في هاد لي ماس لا تير أو بيان لو غايون لا تير إكسترا. إذن هاد القيمة اللي هي ثابتة كتسمى لانتونسيتي دو بوزونتور، شدة ثقلها على سطح الأرض. داكور. دابا غادي نشوفو التعبير ديال شدة الثقالة في الفقرة الموالية، نسموها جي اش، بوتي جي اش، يعني لانتونسيتي دو بوزونتور ا اون التيتود اش، واحد الجسم يوجد على ارتفاع معين. نقدروا حتى نستنتجو يعني اشنو تيوقع لينا شدة الثقالة مع الارتفاع، واش غادي تزاد مثلا ولا غادي تنخفض. دونك لو بوا دان سوليد دو ماس مثلا 60 كيلوغرام sur la surface de la Terre, P0 est égal à 1 fois G0 est égal à 60 fois 9,73 est égal à 583,8 نيوتن. هذا مثال ديال تطبيق هذه العلاقة ديال الوزن ديال لو بوا P0 على la surface de la Terre. داكور. هذه قيمة عددية، ولكن حنا غالبا في التمارين تنعطيو قيمة إما 9.8 ولا 9.81 ولا باغفوا تنعطيوها واحد لا فالور ابروكسيماتيف، يعني قيمة تقريبية هي 10 جي زيرو كنعطيو 10 نيوتن باغ كيلوغرام. دابا غادي نشوفو ليكسبريسيون دو جي سور لاتيتود اش دو لا سيرفاس دو لا تير. عندي واحد الجسم اس يوجد على ارتفاع معين، يعني هنايا نفس البرهنة لا ميم ديمونستراسيون غيزيد عندي داك اش. عندي لا فورس دو لا تير سور لو سوليد هي جي فوا لا ماس دو لا تير فوا لا ماس دو سوليد على لا ديستونس او كاري، ولا ديستونس هنا كتمثل ليا لا سوم المجموع ديال لو غايون لا تير بليس داك لاتيتود اش تو سو كاري. هذا من جهة. من جهة ثانية هاد لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور لو سوليد ما هي كذلك الا الوزن لو بوا بي اش اللي كتساوي ام فوا جي اش. داكور. هادي دو فورس سون ايغو، لا فورس لا تير سور اس لا ميم، يعني نفس التعبير ديال الوزن. اذا بي كتساوي اف تي سور اس، اذا ام فوا جي كتساوي جي فوا لا ماس لا تير فوا لا ماس دي سوليد على لا سوم دو رايون لا تير بلس اش او كاري. نفس العمليه غادي نحاول نختزل ليا بالكتله ديال الجسم ام ان، وغتبقى ليا بوتي جي كتساوي كرون جي في لا ماس لا تير على لو رايون بلس اش او كاري. ما غنخليش هكاك الجي هكا، وانما غنسميها واحد جي انديس بيتي تاش باش نميزها مع جي زيرو. يعني هنا كتعني ليا ان هذاك الجي فواحد الارتفاع معين. دونك هنا غادي نديرو بصفة عامة توصلنا العلاقة ان جي اش بوتي جي اش دونك كتساوي جي فوا لا ماس دو لا تير على لو غايون دو لا تير بلس لاتيتود اش او كاري. هنا ضفنا ديك اش حيت ان جي اش هي لانتونسيتي دو بيزونتور sur la hauteur h de la surface de la Terre. Alors le poids d'un solide à une hauteur h de la surface de la Terre, pH كيساوي m fois g h. إلا بغينا نحسبو مثلا شدة الوزن ديال الجسم في ارتفاع معين عن سطح الأرض. داكور. دونك هذه علاقة مهمة، التطبيق عددي هنا كتطلب البرهنة عليها.
دابا غادي نشوف مونطري كو جي اش كتساوي جي زيرو فوا ار تي كاري على ار تي بلس اش او كاري. يعني هنا العلاقة بين هاد لي دو جي، يعني لانتونسيتي جي زيرو اللي هي لانتونسيتي دو بوزونتور على سيرفاس دو لا تير، و جي اش اللي هي لانتونسيتي دو بوزونتور ا اون التيتود اش دو لا سيرفاس دو لا تير. نحاول نبين هنا ديجا عندي جوج العلاقات، غادي نحاول ندير اما علاقة واحد على العلاقة جوج ولا علاقة جوج على علاقة واحد حتى نتوصل لهاد العلاقة، هاد لا غولاسيون اللي كتربط ليا بين جي اش و جي زيرو. دونك غنشوفو كيفاش وصلنا لها من هاد لي دو غولاسيون، هي استنتاج للعلاقتين السابقتين. قلنا لدينا جي زيرو هي جي فوا لا ماس دو لا تير على لو رايون او كاري، وعندنا جي اش هي جي فوا لا ماس دو لا تير على لو رايون دو لا تير بلس اش دو سو كاري. داكور، اذا كنشد واحد العلاقه نعوضها في العلاقه الثانيه، ولا ندير مثلا العلاقه الاولى على العلاقه الثانيه، يعني مجموعه من الطرق حتى كنتوصل ليا لهاد اكسبريسيون entre bien la relation entre GH et G0. هنا عندي الاختيار يعني كيف ما بغيت. دونك من هنا كيبان لي ان جي زيرو هنا الطريقه اللي سلكنا هي جي زيرو فوا ار او كاري كتساوي كرون جي فوا لا ماس دو لا تير. العلاقه الثانيه فيها جي اش كيساوي جي فوا لا ماس دو لا تير على ار بلس اش او كاري. هنا غادي نتوصل كذلك واحد العلاقه اخرى، ان جي اش فوا لو رايون بلس اش دو سو كاري تيكال جي فوا ام تي. نقدر هاد العلاقه الاولى على العلاقه الثانيه نقدر نختزل ليا بالجي مع ام جي مع جي و ام تي مع ام تي، وغنتوصل ديريكتومون العلاقه اللي طالبين مني هي لا غولاسيون اونتر جي اش اي جي زيرو. داكور، هنايا جي ام تي عندي هنا في هاد العلاقه وعندي هنا نعوض هادي هنا. دونك جي اش كتساوي جي زيرو فوا ار او كاري على ار بلس اش او كاري. وبالتالي نكون توصلت لهاد الديمونستراسيون هذا اللي قال لك مونطري كو جي اش تيقال جي زيرو فوا ار تي كاري سور ار تي بلس اش او كاري. تقريبا هادشي اللي عندي في هاد الدرس هذا هي الغرافيتاسيون يونيفرسيل. يعني ديجا شفنا البارتي الاولى اللي هي لوردر دو غروندور، هاد البارتي هادي فيها لوا د نيوتن لوا د غرافيتاسيون يونيفرسيل وبعض العلاقات بين جي زيرو و جي اش. دونك نتوقفو هنا يعني